فكرة ان انا اعمل تصميم لفيلا ويكون صاحبها open budget او من الناس اللي الميزانية بتاعتهم مفتوحة حلم بيداعب كل مهندس، لكن في الحقيقة هي فكرة مرعبة. ان انا اسس شركة احط فيها مجهود ووقت علشان بس تخدم 3% من الناس. الصراحة الفكرة دي خضتني وخلتني اعيد نظر، هل ده فعلا اللي انا عايزة اعمله؟ اعيش طول حياتي اخدم فئة معينة؟ وهنا سألنا نفسنا سؤال مهم، احنا عايزين نقدم ايه ولمين؟ من حق كل انسان انه يعيش في بيئة مصممة وظيفيا بشكل صحيح. مش بس كده، هو من حقه كمان ان هو بيته يكون بيعبر عنه، وده مش هيحصل الا في وجود مهندس. القرارات الاستراتيجية بناخدها بقدر القيمة اللي هتضيف لنا متعة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا كإنسان هاخد قرار هميل للحاجات اللي بتزود البليجر عندي وبتقلل بشكل كبير البين أو التحديات. طيب لو أنا قررت أشطب شقتي، مش هشوف في الرحلة دي غير بس التحديات، زي مثلا السعر. والسعر هنا أنا مش مالكه ولا حاسبه، أنا معايا شوية فلوس وعايزة أشطب، مش عارف أصلا هي هتكفي ولا لأ، وكأني بالظبط بشتري سمك في مية. التحدي التاني اللي ممكن يقابلني هو الإفورت أو المجهود اللي أنا ممكن أعمله لما أتابع صنايعية بنفسي وأقف على إيديهم، وكمية القرارات اللي هاخدها والأسئلة اللي هتسألها وأنا أصلا مش عندي إجابة ليها لأن أنا ببساطة مش متخصص. التحدي التالت اللي هيقابلني هو الوقت، وده طبعا يا سلام لو مربوط بجواز أو سفر أو أي حاجة تانية. التلاتة اللي فوق بيأثروا على التحدي الرابع اللي هو الكواليتي. يا ترى بقى الكواليتي على كده هتبقى كويسة؟ يا ترى هوصل للنتيجة اللي أنا عايزها ولا أنا وحظي؟ المرور بعملية التشطيب هو ضغط عصبي ونفسي كبير جدا، كل الناس بتمر بيه لمجرد بس إن هما قرروا يشطبوا بيوتهم. ده طبعا في حالة إن هما بيعملوا ده بنفسهم ومش موجود مهندس. خلينا نفكر في الكيس التانية، إن هيكون في مهندس متخصص trusted بيثقوا فيه يقدر يقوم بالعملية كاملة. كل التحديات اللي قابلتنا كلها كانت بينز هتتحول لبليجر، وخلينا نشرح ازاي. أولا كان السعر. المهندس بيقدم لك بي كيو. يعني ايه بي كيو؟ يعني مواصفات وكميات، مواصفات التصميم بتاعك والكميات بتاعتهم وجنبها سعر. فهو شيت اكسل فيه كل البنود بالاسعار بتاعتها، فبيبقى معاك زي مقايسة تقديرية تقدر على اساسها تعرف راسك من رجلك انت تقريبا محتاج كام عشان تشطب الشقة دي. طب هل ده بالظبط؟ لا، ممكن تبقى المقايسة تزيد او تقل من 10 ل 15%، ده حسب طبعا الاسعار في السوق. البين التاني واللي طبعا هيتحول لبليجر ان انت مش هتعمل اي حاجة بنفسك، المهندس هو اللي بيعمل كل حاجة، هو المسؤول عن استلام البنود المختلفة طبقا لأصول الصنعة، وهو اللي بيسلمك، انت مالكش دعوة بالعمال تماما. في نقطة مهمة، الوقت عادة بيكون مربوط بالفلوس، فطول ما الفلوس موجودة وحاضرة مش بيبقى فيه مشكلة أو أي تأخير في الوقت. وهنا هنوصل للبليجر الرابعة، إن في حاجة اسمها ultimate quality. مفيش حاجة اسمها احنا نعمل أعلى جودة بأقل سعر، الكلام ده مش موجود. لكن في حاجة اسمها بالفلوس اللي معانا نقدر نوصل لأعلى جودة within البودجت. وده بيوصلنا للمرحلة الأخيرة، النتيجة بتكون عادة معروفة ومدروسة وليها خطة، وانت ككلاينت بتكون عارف راسك من رجلك في كل خطوة. بل بالعكس، هو المهندس ببساطة بيمسك ايدك كده ويمشي معاك طريق طويل وبينور لك جزء جزء على حسب سرعتكم. الحتة دي مهمة جدا لان انت تطلعاتك هتزيد وهتركز في حاجات تانية اهم، زي مثلا التفاصيل اللي في بيتك، ازاي تكون بتعبر عنك اكتر، وايه الحاجات اللي انت محتاجها عشان تخلي اللايف ستايل بتاعك مريح اكتر. الفرق اللي هنوصل له ما بين الكيس الاولى والتانية
انت في الكيس الأولى بتكون منهك جدا من الجيرني اللي انت عاملها لوحدك، وفي الآخر بتوصل لنتيجة عادة مش بتكون مرضية بعد طبعا كعب فلوس كتير. في الكيس التانية كل ألم وتحدي اتحول لمتعة في رحلة مليانة تفاصيل، وانت في طريقك ليها بتكون مستني النتيجة اللي أكيد هتعجبك.